ايه اهلا وسهلا وراه. ايه اهلا وسهلا ومرحبا. هذا نكمل نجيب المقدمة هي الاولى. اهلا وسهلا ومرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله، يمسيكم بالخير والعافية يا الناس الطيبين. كما قلنا قبيل في ال live، دخل الله يفتح عليك. بعض الناس يبعثوا لك في الاخر ويقول لك، يكتب لك يقول لك ما هو التقسيط. نجاوبهم احنا نقول لهم التقسيط تعطينا ان شوية مبلغ من المال، النص ولا اكثر من النص ولا اقل من النص، ما يهمش المبلغ ذاك، والباقيه تخرج هنا électroménager من عندكم من بلادكم، تخرج قيمة المبلغ اللي قاعد بيني وبينك تخرجوا لي électroménager صح من بلادك. هنايا كاين اللي يخرجوا كاين اللي ما يخرجوش. تحبوا تجوا هنا وتسقسوا ثاني مرحبا بكم. السومه تاع ال électroménager نديه بالسومه الحقيقية تاعو، السومه تاع الحانوت، ما نديهش بالسومه تاع ال facilité هذه. على كل حال هذا الشيء نكتبوا له كتبه في الماسنجر ولا في الواتساب ولا بعد يقول لك ما فهمتش. يا اخي العزيز واش ما فهمتش؟ ما فهمتش كيفاه تروح للحانوت تاع l'électroménager تخرج l'électroménager وتعطيه لي ونعطيك السيارة، ولا شنو الحاجة اللي ما فهمتهاش؟ السومه نديه بالسومه الحقيقية، يعني قلتها راني لسه نهضر فيها، نديه بالسومه الحقيقية، ما يهمنيش انا شحال تخرجوا انت. يحددها الحانوت، اي حانوت معروفة، معروف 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 معروف. ما يسوى 5، يسوى التلفزيون يسوى ب5 ملايين، تخرجوا ب6 ملايين ولا ب5 ملايين ولا ب4 ملايين، الله يعاونك. كيف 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 كاع يبيعوا بسوم واحدة، حنا نروحوا نشوفوه الرخيص الغالي كاع. المهم عزيزي المشاهد ربي يحفظكم، هذا هو التقسيط نتاعنا. كاين اللي يعجبو التقسيط، كاين اللي ما يعجبوش. كاين اللي يقول لك يا ودي لا لا وانا خدام شهر واعطي لي كل شهر. يا جماعة الخير قال لك اللي يخاف من الحنش، اللي يخاف من الحنش يخاف من نتاع. المهم احنا ربي يحفظكم ان شاء الله، راهم كاين شي قويشي ماكلين، معناتها هذه تضمن لك حقيقك وتضمن لي انا حقيقي، ما فيها والو. والبيع والشراء بالرضا، كاين اللي تساعدو كاين اللي ما تساعدوش. صح نبداو. كاينه هذه 78 مليون، هذه اشفوا الاسعار اللي راهنا، معناتها قدوة كي تجيني تجيب لي التليفون معاك وتقول لي هذه لقيتها ب 78، ما لقيتهاش ب 85، هذه 78، هذه 55، وهذيك ب 75 فيها voile و moteur ناقص حويجه تاع زيت، هذه 55 مليون فيها سبيقه ثاني. صح هذه عطاونا 32 مليون، هذه عطاونا 32 مليون، البيع تاعها ب 40 مليون. هذه قال لك 60 مليون. هذه واش طولوا فيها؟ هذه واش طولوا وراها يا يحيى؟ هذه واش طولوا فيها؟ ميه هذه قال لك عطاو لي 48 مليون. صح ما تقلقوش، ذاك نقول لكم كاع الاسواق، والكان اللي تعجبو السومه مرحبا به، واللي ما عجباتوش السومه يروح للصفحه الاخرى تاع الهنود هذيك اللي تفرج. هذه عطاو 32، هذه 20. صح هذا ما سهلة ما. هذه 45 مليون. كاينه هذه الاخرى هذه راسير ميكانيك خيرة ربي 40 مليون برك، فيها الغاز تمشي هايلة. صح كاين هذه هنا 75 مليون، موتور وباطا و suspension زقايق ندبات، المكيف يمشي يقلص، 75 مليون برك. السبيقه فيها تقريبا حنا نقولوا لك voilà لونها حمراء وداير لها نيلو ابيض، هاي حنا نقولوا تقريبا voilà، حنا نقولوا تقريبا voilà. عزيزي المشاهد بصح فيها براد، فيها مكيف، فيها قرعه الغاز، فيها كاع زقايق. هاي مرحبا بكم. هذا راهي عندنا هنا في عين وسارة ولاية الجلفه عند المحكمة القديمة، فيها facilité. صح كاين هذه 125 مليون، فيها ال مسبوق فقط، فيها ال مسبوق فقط. حديث مولاه هذا.